مرحبا أصدقائي. إذا دائما في إطار الكور ديال لا فيسكاليتي سيمستر 5، دائما في إطار لامبو سور لي سوسيتي. اليوم غنشوف واحد ليكزارسيس، كيلكو زيكزارسيس غنكملو لونطرينمون ديالنا، البريباراسيون ديالنا باش نميتريزيو مزيان l'impôt sur les sociétés. قالك dans la comptabilité d'une société anonyme on extrait les renseignements suivants. donc فاش كيقولك une société anonyme يعني راها خاضعة، راها obligatoirement soumis à l'IS. قالك في المحاسبة ديالهم عندنا هاد المعلومات هادي، عندنا دي برودوي ديكسبلوطاسيون اللي هما 1,200,000، ولكن من هاد 1,200,000 درهم عندنا شيفر دافير يعني فونت دو مارشانديز، السلعة اللي تباعت هي 750,000 درهم. عندنا دي برودوي اكسيسوار ديال 20,500 درهم، يعني ترونسبور فاكتوري لوكاسيون اكسيتيرا. عندنا برودوي فينونسي يعني مداخيل مالية يعني ديال 25,000 درهم، فيها 12,000 درهم دو ديفيدوند، يعني ديفيدوند يعني الأرباح اللي كناخدوها على المساهمة ديالنا في شركات أخرى. داكوغ. عندنا دي برودوي نون كورون 120,000 درهم، يعني مداخل غير اعتيادية، منها واحد 70,000 درهم دي سيفونسيون يعني منحة أو دعم جانا من عند الدولة. عندنا شارج ديكسبلوطاسيون 900,000 درهم، شارج فينونسيير 230,000 درهم، شارج نون كورونت 186,500 درهم. انفورماسيون كومبليمونتير يعني معلومات إضافية، عندنا توتال دي برودوي نون امبوزابل 34,000 درهم. دونك المجموع ديال لي برودوي امبوزابل نون امبوزابل هو 34,000 درهم، يعني هاد لي برودوي نون امبوزابل هما اللي غيكونوا لي ديديكسيون كما سبق شرحنا مزيان في الفيديوهات. توتال دي شارج نون ديديكتيبل هو 76,000 درهم، وهاد لي شارج نون ديديكتيبل اللي هما نون اكسبتي فيسكالمون هما اللي كنزيدوهم في لي ريانتيغراسيون كما سبق شرح في الفيديوهات. كيستيون الاولاني هو calculer le résultat comptable avant impôt. donc le résultat comptable avant impôt هو le résultat اللي كنحسبوه قبل ما نحيدو لامبو. دونك هذاك الريزولتا كونطابل اللي كيكون افون ما نحسبو لامبو، كما كتعرفوا في بيان سور في سي بي سي. دونك افون امبو يعني قبل ما نحسبو، يعني افون الكالكول ديال ليس. داكوغ. ها هو كيف كتشوفوا هنايا كتلقاو ريزولتا افون امبو. هذا باش كنحسبوا لامبو سور لو ريزولتا، هذا باش كيخرج لينا الريزولتا النت اللي غيبقى عندنا في الاخر، الربح الصافي اللي هو الريزولتا افون امبو ناقص لامبو سور لو ريزولتا. صافي. دونك لو ريزولتا افون امبو بحال كنحسبوا في سي بي سي. دونك اش عندنا؟ اول حاجه عندنا لي زيليمون و لي مونطون. عندنا لي برودوي ديكسبلوطاسيون. دونك لي برودوي ديكسبلوطاسيون شنو عندنا فيهم؟ لي برودوي ديكسبلوطاسيون اش فيهم هادو، وحتى لي برودوي اكسيسوار. راه حتى لي برودوي اكسيسوار راهم محسوبين مع لي برودوي ديكسبلوطاسيون. دونك الا مشيتو شفتو في لي برودوي اكسيسوار راه غتلقاهم محسوبين على لي برودوي ديكسبلوطاسيون. دونك الا مشينا لا ريبريك 71 برودوي ديكسبلوطاسيون، اش غنلقاو هاد لو بوست هذا vente et produits accessoires. vente et produits accessoires. هاد لو كونت 7127 vente et produits accessoires، هذا راه داخل في لا ريبريك 71 اللي هو برودوي ديكسبلوطاسيون. هاداكشي علاش كنقولوا بان برودوي ديكسبلوطاسيون فيها هاد 1,200,000 اللي كاتبين ليها نيت هما برودوي ديكسبلوطاسيون، وداخل معاه حتى هاد لي برودوي اكسيسوار ديال 20,500 درهم. اذا عندنا هنا غنديرو برودوي ديكسبلوطاسيون فيها 1,220,500 درهم. هاد 20,500 درهم ديال لي برودوي اكسيسوار ناقص لي شارج ديكسبلوطاسيون. لي شارج ديكسبلوطاسيون اللي عاطيناهم هنايا، لي شارج ديكسبلوطاسيون هي 900,000 درهم. داكوغ. دونك عندنا 1,220,500 درهم ناقص 900,000 درهم غتعطينا الريزولتا ديكسبلوطاسيون اللي هو 320,500 درهم. غنجيو تحت منها غنديرو البرودوي فينونسي. لي برودوي فينونسي
Donc les produits financiers كما سبق قلت حنا les produits financiers هما هادو هما 25,000 درهم غناخدوهم كاملين. les produits financiers هما les produits financiers 25,000 درهم ناقص les charges financières. donc les charges financières هما هادو 230,000 درهم. إذن les charges financières 230,000 درهم. donc غنديرو les produits financiers 25,000 ناقص les charges financières 230,000 درهم غنلقاو لو résultat financier اللي هو ناقص 205,000 درهم. donc كنبغيو نحسبو لو résultat courant. donc le cycle courant يعني اللي ماشي اللي هو نورمال اللي ماشي اكسبسيونيل اللي هو عادي. لو سيكل لو ريزولتا كورون اللي هو الريزولتا ديكسبلوطاسيون زائد الريزولتا فينانسي. دونك هادشي هو بحال كنصاوبو سي بي سي بحال كنصاوبو في السي بي سي الا كنتو عاقلين على السي بي سي. دونك غنديرو ريزولتا كورون 100 غنديرو 320,500 ناقص يعني زائد ناقص 205,000 هي 115,500. غنديرو لي برودوي نون كورون. دونك لي برودوي نون كورون هما هادو هما 120,000 درهم. دونك غنديرو لي برودوي نون كورون 120,000 درهم ناقص لي شارج نون كورونت. لي شارج نون كورونت ها هما 186,500 درهم. دونك ناقص لي شارج نون كورونت غتعطينا ريزولتا نون كورون ناقص 65,500. دونك الريزولتا افون امبو الريزولتا اللي غيخرج لينا اللي غيكون قبل من لامبو قبل من نحسبو لامبو هو هاد الريزولتا كورون زائد الريزولتا نون كورون. يعني غنديرو 115,500 ناقص 66,500 غتعطينا 49,000. دونك هذا هو الريزولتا اللي هو افون امبو. دابا السؤال اللي من وراه قالك ديتيرميني لو ريزولتا فيسكال. دونك لو ريزولتا فيسكال هو هداك لو ريزولتا اللي كنحسبو كنديرو لو ريزولتا بروت فيسكال وكنحيدو من بعد هداك لو ريزولتا بروت فيسكال كنحيدو منه الا كان عندنا شي ديفيسيت غوبورطابل باش كيعطينا لو ريزولتا نيت فيسكال. دونك عندنا كالكول دو ريزولتا فيسكال. دونك ريزولتا فيسكال اش كنديرو كنبداو بالريزولتا افون امبو هو الاولاني. ريزولتا افون امبو كنزيدو عليه لي ريانتيغراسيون وكنقصو منه لي ديدكسيون. دونك كنشدو ريزولتا افون امبو اولا ريزولتا كونطابل كنزيدو عليه لي ريانتيغراسيون وكنقصو منه لي ديدكسيون باش كيعطينا لو ريزولتا بروت فيسكال. وعاد باش كنقصو لو روبور ديفيسيتير باش كيعطينا لو ريزولتا نيت فيسكال اللي هو لا باز اللي كتحسب عليها لامبو سور لي سوسيتي. هادشي راه سبق وشفناه. دونك لو ريزولتا افون امبو هو 49,000. دونك كيدخل مع لي ريانتيغراسيون مع البلوس. دونك هذا غير طابلو باش كيسهل عليكم هاد لوفراج. كنديرو لي برودوي نون امبوزابل. لي برودوي نون امبوزابل هما الحمد لله لي برودوي نون امبوزابل هما لي ديدكسيون. لي برودوي نون امبوزابل كيتسماو لي ديدكسيون اللي كنحيدوهم كنديروهم هنا مع لي ديدكسيون. المونطون ديالهم 34,000 درهم ها هما عاطينهم لينا برودوي نون امبوزابل 34,000 درهم. وعندنا لي شارج نون ديدكتيبل كيدخلوا مع لي ريانتيغراسيون كيتزادوا ها هما 76,000 درهم. ها هما عاطينا لي شارج نون ديدكتيبل 76,000 درهم. من بعد عندنا الريزولتا افون امبو دونك كنزيدو عليها لي ريانتيغراسيون ناقص لي ديدكسيون كتعطينا ان ريزولتا اللي هو فيسكال ديال 91,000 درهم. 91,000 درهم. السؤال اللي من وراه قالك كالكولي لياس تيوريك الى كوتيزاسيون مينيمال. دونك حسب ليا لياس تيوريك وحسب ليا لا كوتيزاسيون مينيمال. دونك كيما سبق وشفنا راكم فاهمين هادشي بالضبط. اللي ما فاهمش شنو هو هادشي رجع الفيديوهات اللي فاتوا. دونك calcul de l'IS théorique. Puisque le résultat fiscal est inférieur à 300,000 dirhams, donc le taux de l'IS est de 10%. Donc de 10%. Donc هنا خاصكم ترجعوا على داك لو باريم اللي كانوا عاطينكم لو باريم اللي عاطينكم باش كنحسبوا لو طو ديال لي. دونك كاين هاد لو باريم هذا
دونك كيما سبق وشرحنا، قلنا مني قلنا باش كنحسبوا لياس تيوريك كنشدوا الريزولطا فيسكال نيت كنضربوها في لو طو وكنقصوا واحد لا سوم ا ديدوير. الا كان هذاك المونطون ديال الريزولطا فيسكال نيت قل من 300 الف درهم كنضربو في 10% وما كنقصوا والو. الا كان ما بين 300 الف وواحد ومليون كنضربو في 20% وكنقصوا 30 الف. الا كان كبر من مليون كنضربو في 31% وكنقصوا 140 الف. داكوغ، دونك هذا هو الباريم اللي كنا شفنا. اذا شنو عندنا حنايا؟ عندنا 300 دونك بيسكو لو ريزولطا فيسكال اي انفيريور ا 300 الف، يكون الريزولطا فيسكال نيت عندنا هي 91 الف. دونك 91 الف قل من 300 الف، دونك لو طو هو 10%. دونك لياس تيوريك اش قلنا هو الريزولطا فيسكال نيت فوا لو طو ناقص سوم ا ديدوير، يعني هي هاد 91 الف مضروبة في 10% ناقص زيرو، حيت مكاينش سوم ا ديدوير بالنسبة ل 10%، هي 9100 درهم. من بعد غنحسبو الكوتيزاسيون مينيمال. دونك الكوتيزاسيون مينيمال اش كتساوي؟ كتساوي الشيفر دافير بلوس لي برودوي اكسيسوار بلوس لي برودوي فينونسيي، ولكن لي برودوي فينونسيي سوف لي ديفيدوند هما اللي ما كيدخلوش. دونك نتوما الا كان البروف ديالكم، يعني الا كان البروفيسور اللي كتخدموا معاه كياخد لي برودوي فينونسيي كاملين بما فيهم لي ديفيدوند، وردوا البال لهاد النقطه، سيروا مع البروف ديالكم دخلوا لي خذوا لي برودوي فينونسيي كاملين. الا كان البروفيسور ديالكم كيقول بانكم لي برودوي فينونسيي بور لو كالكول ديال لا كوتيزاسيون مينيمال خصنا نحيدوا لي ديفيدوند بحال هاد لوفراج، ديروا بحال هاد لوفراج. داكوغ، دونك هاد النقطه هادي غنركز عليها، لان بعض الطلبه قالوا لي بان البروفيسور ديالنا راه كيخدم معنا هاد البرودوي فينونسيي راه كياخد حتى لي ديفيدوند. دونك انا كنخدم بهاد لوفراج بالنسبه لهاد ليكزامبل، كناخد البرودوي فينونسيي محيد منه لي ديفيدوند صافي. دونك الا كان البروف كيركز لكم على لي ديفيدوند انهم يكونوا داخلين مع لي برودوي فينونسيي ماشي مشكل. دونك وكنزيدوا لي سيفونسيون و اي لي دون روسو، لي سيفونسيون المنح اولا الدعم اولا دوك العطايا الهبات اللي كيجيونا، وهادشي كلشي كنضربوه في 0.5%. هذا هو لو طو الجديد. دونك اذا عندنا 750 الف درهم هو الشيفر دافير. دونك ها هو الشيفر دافير، الشيفر دافير هو 750 الف درهم. داكوغ، زائد برودوي اكسيسوار. دونك عندنا دونك 750 الف هو فونت دو مارشانديز، برودوي اكسيسوار هو 20500. ها هي زائد 20500 زائد لي برودوي فينونسي. برودوي فينونسي ها هي هما 25 الف، ولكن خصنا نحيدو منه واحد لي ديفيدوند ديال 12 الف. داكوغ، ها هي 25 الف زائد 25 الف ديال برودوي فينونسي منقوصه منها واحد 12 الف، زائد واحد سيفونسيون. دونك بالنسبه لهاد لي برودوي نون كورون ما كناخدهمش كلهم، كناخدو غير سيفونسيون ولا لي دون. دونك عندنا سيفونسيون ديال 70 الف. داكوغ، دونك ها هي سيفونسيون ديال 70 الف. هادشي كامل غنضربوه في 0.5 وغنقسموه على 100. غنضربوه في 0.5 ونقسموه على 100، وكنديرو بيان سور بين قوسين. داكوغ، نديرو هادشي بين قوسين وكتضرب في 0.005 اولا تضرب في 0.5 وتقسم هادشي كامل على 100 مع احترام هاد القوسين. بيان سور غادي تجمع هادشي كامل غادي يعطيك 853500 غضربها في 0.5%. دونك 0.5 وتقسم على 100 غتخرج لك 4267.5. اذا السؤال المطروح هنايا هو ديتيرميني لياس دو. دونك شنو هو لياس اللي خصنا نخلصوا للدوله، اللي هو دو اللي هو اللي خصنا نخلصوا في الواقع للدوله. دونك عندنا قلنا لياس تيوريك اي سوبيريور ا لا كوتيزاسيون مينيمال. دونك لياس تيوريك اللي حسبناه هو 9100 كبر من لا كوتيزاسيون مينيمال اللي هي 4267.5.
دونك لي اس دي هو الكبير فيهم اللي هو لي اس تيوريك اللي هو 9100. داكوغ. السؤال الاخر قال كالكولي لو ريزولتا نت دو ليكزيرسيس. لو ريزولتا نت دو ليكزيرسيس يعني لو بينيفيس نت. لو ريزولتا نت دو ليكزيرسيس هو هذيك الريزولتا اللي كنحصلوا عليها في الاخر من بعد ما كنكونوا حيدنا لامبو سور لو ريزولتا، من بعد ما كنكونوا نقصنا لامبو سور لي سوسيتي. دونك لو ريزولتا نت هو لو ريزولتا افون امبو، ها هو قبل ما نحسبوا لامبو اللي هو 49000 اللي كناخذوه من لا كونطابيليتي ريزولتا افون امبو، ناقص لامبو سور لو ريزولتا اللي حسبنا اللي هو دو اللي هو 9100، وفي الاخر هادشي غيعطينا ريزولتا نت دو ليكزيرسيس 39900. وكنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد ليكزيرسيس هذا. دونك ناخذ واحد اكزامبل اخر. عندنا ان بينيفيس كونطابل ديال 1,500,000 درهم. عندنا دي ديفيدوند اللي جاونا من واحد لونتربريز اللي كتخلص ليير. دونك ديفيدوند ارباح خديناهم من واحد لونتربريز اللي هي سومي اليير ماشي سومي الياس. هاد لي ديفيدوند القيمه ديالهم 320,000 درهم. عندنا ايكار دو كونفيرسيون باسيف يعني واحد الكان لاتون، واحد الربح عنده علاقه بالفرق في الدوفيز. هذا راه ماشي شارج مي كيدخل على ليكار دي كونفيرسيون باسيف كما سبق وشرحنا مزيان في الفيديوهات اللي سبقوا. القيمه ديالو 80,000 درهم. وعندنا بيناليتي فيسكال عندهم علاقه بالادمينستراسيون فيسكال، تعطلنا باش نخلصوا واحد الضريبه ولا هادي، القيمه ديالهم 5000 درهم. دونك قال كالكولي لو ريزولتا بروت فيسكال. دونك لو ريزولتا بروت فيسكال هو الريزولتا كونطابل بلوس لي ريانتيغراسيون موان لي ديديكسيون. بيان سور الريزولتا كونطابل عندنا هي 1,500,000. لي ريانتيغراسيون شنو هما داكشي اللي غيتزاد. اول حاجه عندنا لي بيناليتي فيسكال. دونك قلنا بان لي بيناليتي فيسكال اللي عندهم علاقه بلادمينستراسيون فيسكال، عندهم علاقه في الغوطار ديال البايمون ديال واحد لامبو، لانفراكسيون ديال واحد الكود اكسيتيرا. دونك هادي سي اون شارج نون ديدكتيبل خصنا نغيانتيغريوها. دونك عندنا 5000 مع لي ريانتيغراسيون. وعندنا ايضا واحد ليكار دو كونفيرسيون باسيف. دونك قلنا بان ليكار دو كونفيرسيون باسيف هو ليكسيبسيون الوحيده اللي هو ماشي شارج مي كنزيدوه مع لي ريانتيغراسيون. دونك كنزيدوه مع لي ريانتيغراسيون. دونك ليكار دو كونفيرسيون باسيف كيزاد مع لي ريانتيغراسيون. دونك عندنا التوتال ديال لي ريانتيغراسيون هي هاد 8. اذا عفوا اصدقائي، ديفيدوند اللي هو جاي من عند واحد لونتربريز كي باي ليير. دونك الا جانا واحد لي ديفيدوند اللي هو من عند واحد لونتربريز اللي كتخلص ليير، دونك هذا كيكون سومي لياس عادي، كيكون امبوزابل عادي، كيكون امبوزابل. دونك لان هذيك ليير ما عندناش علاقه بها حنا. دونك حنا غنفرضوا عليه لياس باسكو داك لو ديفيدوند ما غتكونش عليه دومبل ابوزيسيون او ماتيير دياس. داكوغ. مي باغ كونطخ الديفيدوند اللي كيكون جاي عندنا من عند واحد لونتربريز كي سومي ا لياس، ديفيدوند اللي كيجينا من عند واحد لونتربريز اللي كتكون سومي ا لياس هو كيعتبر برودوي نون امبوزابل qu'il faut déduire مع les déductions. Ou les dividendes reçus de l'étranger هما كيتعتبروا des produits non imposables. Donc هادي dividendes issus d'une entreprise qui paye ليير 320,000 درهم. دونك هادي عادي جدا ما غنديروا لها والو. دونك هذا c'est un produit imposable. Donc le résultat brut fiscal هو le résultat comptable plus les réintégrations اللي هما l'écart de conversion passive ou le pénalité fiscale. Mais les déductions ما عندناش parce que dividende issu d'une entreprise qui paye l'IR imposable عادي. دونك عندنا 1,500,000 زائد 85,000، دونك هي 1,585,000. Donc le résultat net fiscal, sachant que on a un déficit fiscal de l'année précédente de 340,000 درهم. Donc le résultat brut fiscal ناقص le déficit reportable. Donc هذا هو le résultat net fiscal. Donc عندنا le résultat brut fiscal هو 1,585,000 درهم ناقص le déficit ديال العام اللي فات
ديال 340 ألف درهم. دونك هادشي غيعطينا 1,245,000 درهم. إذا أصدقائي نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لي زيكسبليكاسيون. تابوناو لاشين وبارطاجيو مع لي زامي ديالكم. بالتوفيق وإلى اللقاء.